لقياس السرعة في المختبر في عندنا تجربتين. أنا سميت التجربة الأولى A والتجربة الثانية B. أول شيء راح نجيب سيارة عليها وتد، والسيارة هذه راح نروح ونحطها على المسار هذا في بوابتين. لكن السؤال، ما هي وظيفة هذا الوتد؟ لاحظ أني أنا عندي بوابتين، هذه البوابة الأولى وهذه هي البوابة الثانية، واثنيناتهم متصلين بالكمبيوتر. في البوابة الأولى والثانية مثل ما أنت شايف في عندنا أشعة غير مرئية. الأشعة هذه نسميها الأشعة تحت الحمراء. فلازم أجيب شيء أحطه على السيارة مثل الوتد عشان يقطع الأشعة في البوابة الأولى ويقطع الأشعة في البوابة الثانية. لكن لما يقطع الأشعة في البوابة الأولى، الحاسوب هذا فيه مؤقت، المؤقت راح يبدأ بالعمل. أما الوتد لما يقطع البوابة الثانية، المؤقت هذا راح يتوقف. إذن بهالطريقة يتم حساب الزمن المستغرق لعبور السيارة من البوابة الأولى إلى البوابة الثانية. الهدف من هذه التجربة أني أبي أحسب سرعة السيارة. علشان أحسب السرعة أحتاج إلى شغلتين: الزمن وراح يعطيني إياه الكمبيوتر، والمسافة اللي أنا راح أحسبها بالمسطرة اللي هي بين البوابتين. فإذن راح أجيب مسطرة وأقيس المسافة بين البوابتين. فلنفرض أن المسافة طلعت وياي هي 1.5 متر. الحين إيش راح أسوي؟ راح أخلي السيارة تتحرك، راح أدزها بيدي وأخليها تتحرك. فالوتد هذا راح يقطع البوابة الأولى فيبدأ المؤقت، ولما يقطع البوابة الثانية يتوقف المؤقت. فلنفرض أن الزمن اللي أعطاني إياه الكمبيوتر هو 1.3 ثانية. فإذن إيش راح نسوي؟ راح نقول أن السرعة، لا تنسى أن قانون السرعة، خلينا نحط المثلث، الدي فوق والباقي كلهم تحت، وتصير تبدل بينهم لأن عملية الضرب عملية إبدالية. فالفي هي دي على تي. لكن الفي هذه شنو نوعها؟ هل السيارة هذه تتحرك بسرعة ثابتة؟ الجواب لا. فإن دزيتها بيدك فهي ما تتحرك بسرعة ثابتة. أول شيء ممكن تتحرك بسرعة، بعدين تقل سرعتها. فالسرعة هذه راح تكون السرعة المتوسطة، لأن أنت ما تعرف تفاصيل الرحلة. فالسرعة المتوسطة يعني المسافة الكلية على الزمن الكلي. فإذن المسافة الكلية اللي قطعتها السيارة 1.5 متر على الزمن الكلي اللي طلع لي إياه الكمبيوتر اللي هو هذا. نحط كل هذا بالآلة الحاسبة فراح يطلع لي الافريج سبيد اللي هي السرعة المتوسطة 1.152 متر على الثانية. الحين في التجربة الثانية اللي هي تجربة بي، راح نجيب سيارة، بس هالمرة السيارة هذه عليها بطاقة اسمها بطاقة القطع، وراح نحطها على نفس المسار، لكن المسار هذا عليه بوابة واحدة، والبوابة هذه متصلة بجهاز كمبيوتر لحساب الزمن المستغرق. أول شيء راح نسويه إنه لازم نقيس طول هذه البطاقة. فلنفرض أن طولها 17 سنتيمتر. السؤال ليش؟ لأن في هذه الحالة ما عندنا بوابتين، فما أقدر أقيس المسافة بين البوابتين. فالمسافة اللي راح تقطعها السيارة هي نفس المسافة أو نفس طول البطاقة المثبتة عليها اللي هو 17 سنتيمتر. فسميت ببطاقة القطع لأنها ستقطع أشعة البوابة الضوئية اللي هي الأشعة تحت الحمراء. راح أسوي الحين نفس الطريقة، راح أحرك هذه السيارة بيدي فتتحرك بسرعة معينة. فلنفرض أن الزمن المستغرق اللي أعطاني إياه الكمبيوتر اللي هو 0.7. لكن انتبه، شلون قاس لي الزمن هذا؟ بطاقة القطع لو تلاحظ فيها حافة أمامية وفيها حافة خلفية. الحافة الأمامية لما تلمس الأشعة تحت الحمراء راح يبدأ المؤقت بالعمل. أما الحافة الخلفية لما تقطع الأشعة تحت الحمراء راح يتوقف المؤقت. فالمسافة اللي راح تتحركها بطاقة القطع
هي نفس المسافة المقطوعة من السيارة، لأن لاحظ أن بطاقة القطع مرتبطة بالسيارة. فإذا خلونا نكتب القانون اللي هو الدي فوق والفي تي تحت. احنا نبي الفي، هذه السرعة المتوسطة، فراح تكون المسافة الكلية على الزمن الكلي. المسافة الكلية اللي هو الطول بطاقة القطع اللي راح تقيسها بالمسطرة، على سبيل المثال راح يطلع 17 سنتيمتر. نعوض بالقانون. المسافة الكلية اللي هي 17 سنتيمتر، بس لاحظ ان هني سنتيمتر وهني وحدة دولية، فانتبه لازم تحول السنتي إلى متر. عشان أحول السنتي إلى متر من صغير إلى كبير لازم أقسم على 100. فإذا لما أقسم 17 على 100 إيش راح يعطيني؟ فراح يعطيني 0.17. تقدر تسوي هذا بالآلة الحاسبة، وتحت 0.7 وراح تظل نفسها 0.7. نحط هذا بالآلة الحاسبة راح تعطيني أن السرعة المتوسطة 0.24 متر على الثانية. فإذا في شغلة لازم ما تنساها، الحافة الخلفية مسؤولة عن إطفاء المؤقت، أما الحافة الأمامية مسؤولة عن تشغيل المؤقت. ليش؟ لأن الحافة الأمامية تسبق الحافة الخلفية، وبالتالي الحافة الأمامية مسؤولة عن التشغيل، أما الحافة الخلفية مسؤولة عن الإيقاف.